أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي في إطار استعداد للامتحان الموحد الإقليمي لنيل شهادة الدروس الابتدائية دورة يونيو 2021 سيسيون جوان 2021. إذا بالنسبة للمستوى السادس ابتدائي غنشوفو امتحان أو اختبار كيتعلق بمادة الفرنسية. بالنسبة للامتحان ديال مادة الفرنسية فهو مدة الإنجاز ديالو ساعة ونصف. إذا هذا الامتحان فيه يعني الدروس اللي عندكم على حسب الأطر المرجعية المحينة اللي خرجت بها الوزارة لدورة يونيو 2021. إذا بالنسبة لامتحان الفرنسية رابط التحميل ديالو غتلقاوه في الوصف. إذا نبداو على بركة الله، كنتمنى لكم حظ سعيد وموفق. إذا نبداو على بركة الله. بالنسبة لو تكست أول حاجة نقرا لو تكست مزيان باش نقدر نجاوب على الاسئله. بالنسبه للاسئله راه كيتعاودوا، يعني كاين عندك لو تيتر خاصك تعرف العنوان، تعرف الكاتب كيكون تحت، خاصك تعرف المصدر لا سورس، خاصك تعرف لوتور اللي هو الكاتب، لي بيرسوناج اللي هما الاشخاص الى اخره، والاجوبه كاملين كيكونوا في لو تكست. بالنسبه للتكست عندكم ثلاثه انواع اللي عطيكم في لي تيب، اما التكست ديسكريبتيف يعني كيكون فيه وصف، او التكست ناراتيف اللي كيكون فيه حكي، ولا التكست انفورماتيف اللي كيكون كيعطي معلومات. بالنسبه للتكست انفورماتيك ما كيهضر لكم على الصحه ولا كيهضر لكم على شي حاجه ولا الغابه المنافع ديالها، راه كيكون تكست انفورماتيف. اذا التكست ناراتيف كيكون الزمن ديالو باسي وكيكون كيحكي لنا شي حاجه. اذا نبداو بلو تكست نقراوه من بعد نجاوبوا على الاسئله. Aujourd'hui, je pars en colonie de vacances et je suis bien content. La seule chose qui m'ennuie, c'est que papa et maman ont l'air un peu tristes. C'est sûrement parce qu'ils ne sont pas habitués à rester seuls pendant les vacances. Maman m'a aidé à faire la valise. Bien sûr, on a dû faire quelques paquets parce que la valise n'était pas assez grande. Moi, j'avais peur de rater le train et après le déjeuner, j'ai demandé à papa s'il ne valait pas mieux partir tout de suite pour la gare. Mais papa m'a dit que c'était encore un peu tôt, que le train partait à 6 heures du soir et que j'avais l'air bien impatient de le quitter. Très bien. إذن بالنسبة النص فهو كيهضر aujourd'hui اليوم سأنطلق غنمشي الفاكونس. الطفل يعني اللي كيهضر، يعني اللي كيحكي، قال لك لا سول شوز اللي يعني اللي خايف منها واللي مديرونجيه ان يخلي باه ومو يعني كيحس بهم حزينين سيغمون لانهم ما تعودوش انه يخليهم في لي فاكونس في العطله. المامون ديالو الام ديالو كتعاودنو باش يوجد لا فاليز، يعني اون ا دو فير كيلكو باكي، يعني عملوا شي بلاستيكات باش يعملوا فيهم الحوايج اللي بقاو لان لا فاليز ماشي كبيره بزاف. اذا مي جافي بور دو راتي لو تران، يعني كان خايف انه يعني يمشي عليه لو تران يعني من ورا الغدا. طلب من باه انه يعني يمشيو باش يمشيو لاكار، لكن با قال له راه باقي الوقت باقي بكري لان لو تران يمشي مع 6 د العشيه. ولكن حيت كان امباسيون يعني كان خايف انه يخلي دو ليكيتي، يعني ما كانش يعني علاش يعني ما كانش يعني باسيون صابور، امباسيون غير صابور انه يخليه. اذا هذا هو النص. اذا نبداو نجاوبوا على الاسئله. السؤال الاول كيقول كي a écrit ce texte، شكون يكتب هذا لو تكست؟ اذا اما كيعطوكم سؤال بهذه الطريقه ولا كي لي لوتور دو تكست، يعني الكاتب ديال لو تكست. شوفوا باش يكون سهل، الكاتب والمصدر كيكون تحت من لو تكست. اذا بالنسبه الكاتب دابخي سامبي جاك زوني، اذا غنكتب الكاتب كما هو غنكتبو هنايا. اذا غناخذو ونكتبو باش ما نخطاش في الكتابه. اذا غنكتب هنايا اذا الكاتب كي a écrit ce texte c'est سامب نكتب كما هي سامب ناخذها. اوكي جو ز سيني. اذا الكاتب كما هو غنكتبو. غنمشي سؤال ثاني دوتي ليكستري، اما كيعطيكم دوتي ليكستري ولا المصدر كيكون مورا الكاتب وهذا. اذا لي فاكونس du petit quoi, du petit Nicolas. إذن نيكولا. très bien. إذن يعني المصدر كاين تحت هو من وراء الكاتب. كي سون لي بيرسوناج دو تيكست، عقلوا على البيرسوناج. ملي كيقول لكم لي بيرسوناج هما الاشخاص اللي كاينين في الحكايه، وباينه شكون اللي كاين. كاين لو بير الاب، كاين
لا مامون لا مير وكاين اي لو فيس والابن ديالهم. اذا غنكتبوا الشخصيات. كاين لو بير شكون اخر؟ كاين لا مامون ونكتبوا لا مير، ما عرفتوهاش خذوها كما في النص وكتبوا لا مامون. وكاين اي لو فيس هو الابن ديالهم. كاين 3 شخصيات في النص. تري بيان. غنمشيو السؤال الرابع. quel est le type de ce texte? choisis la bonne réponse. بالنسبه ديسكريبتيف تكست ديسكريبتيف هو وصفي، هنا ما كيوصفش لنا شي حاجه. تكست ناراتيف حكائي كيحكي هنايا على لي فاكونس ديالو. انفورماتيف ما كيعطيناش معلومه على شي حاجه. اذا تكست فهو تكست ناراتيف. تري بيان. نمشيو السؤال الخامس. répond par vrai ou faux. قال لك لو غارسون voyage avec ses parents، يعني هذاك الطفل مشى كيسافر مع الوالدين ديالو، مي هو غيسافر بوحدو علاش والديه اصلا خلاهم حزينين لانهم غيبقاو بوحدهم. اذا هنا الجواب فو هي خطا. فو. لو غارسون va prendre le train à midi. خطا. هو غياخذ لو تران قال لك حتى 6 العشيه، ميدي هي مع 12 منتصف النهار. اذا هنايا فو. très bien. Le garçon part en colonie de vacances. Très bien. Aujourd'hui, je pars en colonie. راكينا في النص. إذا هنايا vrai. Très bien. نمشيو السؤال السادس. Comment sont les parents de l'auteur؟ قال لك كيفاش هما الأبوين ديال الكاتب. دابا الكاتب هو اللي كيهضر على راسو نيكولا. إذا كيفاش هما خلاهم ولا كيفاش هما من بغى يسافر كانوا حزينين. إذا les parents sont tristes. إذا les parents sont tristes هما يعني حزينين. les parents sont tristes حزينين. très bien. نمشيو السؤال السابع. pourquoi le garçon demande-t-il à son père d'aller à la gare juste après le déjeuner؟ اوكي حيت كان خايف ان التران يمشي عليه. باسكو ما كيكون pourquoi هي لماذا عقلوا عليها، ولماذا الجواب كيكون car ولا parce que. اذا parce que qu'il avait peur de rater le train. إذا غنكتبوا الجواب هنا. إذا car quoi qu'il avait peur de quoi? de rater le train. le train. Très bien. إذا غنمشيو السؤال الثامن. السؤال الثامن قال لنا شوازي لو تيتر، يعني اختاروا العنوان من 3 كي كورسبون لو ميو او تكست، يعني اللي كيرتبط احسن بلو تكست. عندنا لاريفي، لو فواياج دو لا فامي، لو ديبار. لاريفي هو الوصول، لو فواياج دو لا فامي هي سفر العائله. بالنسبه لاريفي ما عندنا حتى حاجه كتهضر على وصول شي حاجه. بالنسبه لو فواياج دو لا فامي العائله ماشي كلها مسافره، غير واحد في العائله اللي مسافر. لو ديبار الانطلاقه او سي هو العنوان المناسب للنص غنسطر عليه. تري بيان. عندنا ليكسيك سؤال اللي كيعطيوه اللي كيتعلق بلي زونتونيم. شنو هما لي زونتونيم؟ هو العكس الكلمه كونترير. اما كيعطيك دوني لو كونترير ولا دوني ولا ريليفي لي زونتونيم. اذا اشنو نطلب منا؟ جو ريليف دو تكست لي زونتونيم دو مو سويفون. اذا عندنا هنا يعطيونا heureux وعطاونا arrivé وعندنا نخرجوا من لو تكست العكس ديالهم يعني لي زونتونيم. شنو هي heureux؟ فرح. اذا بالنسبه للفرح العكس ديالها هي تريست. اذا غنكتبوا راه كاينه في النص. اذا كاينه تريست. اذا هي تريست هي حزين. اذا غنكتبوا تريست. اذا هنا عندنا heureux العكس ديالها هي تريست. اذا غنكتبوا تريست. غنمشيو arriver. اذا العكس ديالها اذا هي بارتير. لو فيرب ما كيكون عندنا فيرب راه كيكون العكس فيرب. ما كيكون عندنا ادجيكتيف العكس ديالو ادجيكتيف. اذا arriver يعني وصل، بارتير بارتي افمارك بري بارتي يعني انطلاق. اذا هنايا عملنا كل كلمه والعكس ديالها. نمشيو السؤال العاشر، يعني السؤال الثاني في ليكسيك. j'ajoute des préfixes ou des suffixes pour former les noms qui correspondent au verbe suivant. اذا شنو هو préfixe و suffix؟ préfixe كيكون في اول الكلمه والسيفيكس كيكون في اخر الكلمه. ولكن هنايا قالوا لنا غنزيدو بريفيكس ولا سيفيكس. ولكن هاد الافعال عندنا افعال غنرجعوهم لي نون اسماء. عندنا بارتير. اذا بارتير غنزيدو عليها كوا؟ غنزيدو عليها واحد بريفيكس اللي هو دي وغنعطيو هنايا العكس ديالها ديبار.
اذا هنايا ديبار، وجاتكم هنايا راه كاينه كذلك، عطينا لكم جواب، راه ردوا البال، راه كيكونوا شي اجوبه راه كاينه عندكم اصلا في الامتحان، ها هي كاينه عندكم في الامتحان في السؤال ديال كومبريهنسيون. اذا غنمشيو ابيتوي. ابيتوي اشنو غنعملوا لها؟ غنزيدوها واحد سيفيكس في الاخر وعتولي ورجوها اسم، عتولي ابيتود. ابيتود بوغ ابيتود يعني كالعاده الى اخره، يعني كما كنعمل ديما، يعني دائما بوغ لابيتود كيقولوا كالعاده اشنو كنعمل. تري بيان. دابا ننتقلوا للغرامير. بالنسبه للغرامير وشو السؤال الاول؟ السؤال الاول شنو كيقول؟ جو ترانسفورم لا phrase suivante en phrase interrogative en utilisant l'inversion de sujet. هنا محدين لنا شنو قال لنا، عندنا جمله عاديه غنحولها interrogative يعني كيسيون سؤال، ولكن هنايا محددنا، يعني هنا قالوا لنا خاصك تقلب لو سوجي، يعني هنايا يعني عاطينا كيفاش نخدم phrase interrogative. ما قالوش لنا لانفيرسيون دو سوجي، قالوا لنا غير حولوها لانتروغاتيف. سهله، غنجي ناخذ هاد الجمله ونزيدها غير علامه استفهام في الاخر وانا خديت النقطه ديالي، ولكن هنا طالبين منا اشنو نعمل لانفيرسيون دو سوجي، كنقلب سوجي. مثلا عندي جافي بور كنعمل افيج، يعني كنعمل الفعل هو الاول عاد كنعمل برونون، هذه هي لانفيرسيون دو سوجي. غنوريها لكم سهله. اذا شنو غنعمل؟ غناخذ جمله كما هي، غنعمل افي كنبدا بالفعل وكنعمل واحد تيغي وكنعمل جو، حيت عندي جو اللي عندي تو كنعمل تو، عندي إيل كنعمل إيل على حسب شنو عندي برونو. هنا عندي جو، اذا نعمل افي جو. اذا ونكمل الجمله ديالي كما هي اللي هي افي جو بور كوا دو راتي لو تران، دو راتي لو تران. وشنو كنعمل في علامه استفهام. اذا كنعمل علامه استفهام في الاخر. ما عطاوناش انفيرسيون دو سوجي، ناخذ الجمله كما هي ونعمل لي علامه استفهام في الاخر. تري بيان. سؤال يعني الثاني في غرامير. جو سولي لو جروب نومينال سوجي دون لا phrase suivante. جي ان اس. شنو هو جروب نومينال سوجي؟ جروب نومينال سوجي هو الفاعل في الجمله، ولكن السوجي هو الفاعل في الجمله، وجروب نومينال سوجي داكشي اللي كيكون مع الفاعل. كيفاش كنلقاه في الجمله؟ كنسول كي. هنايا عندنا كي اون لير ان بو تريس، عندنا بابا اي مامون اون لير ان بو تريس، عندنا كي اون لير ان بو تريس، شكون اللي حزين؟ بابا اي مامون. اذا هنايا هذا هو جروب نومينال سوجي، ساهل باش نحدو في الجمله. كنسول كي على الفعل، واللي هذاك الشيء اللي لقيت هو كيكون لو جروب نومينال سوجي. ممكن يكون سوجي واحد، ممكن يكون سوجي ومعاه بزاف، يعني اسم معاه مع اسم اخر معاه لادجيكتيف الى اخره. نشوف السؤال الموالي. Je souligne le groupe verbal dans la phrase suivante. Aujourd'hui, je pars en colonie de vacances. شنو هو groupe verbal؟ هو الفيرب في الجملة. إذا كنسول يعني كنلقى الفيرب وداكشي اللي مع الفيرب كنسطرو. إذا عندنا aujourd'hui je pars en colonie de vacances. فين هو الفعل؟ هو je pars، يعني فيرب بارتير. يعني شنو كنسطر؟ كنا قالوا لنا فيرب غنسطر غير بار. الجروب فيربال شنو هو داك اللي كيكون مع الفعل، هو ما تبقى وداكشي كلشي اللي مع الفعل. اذا شنو هو هنايا لو جروب فيربال؟ هو بار اون كولوني دو فاكونس، يعني الفعل هو مع الفعل، لان جو ماشي معاهم. جو هو السوجي، هو الفاعل، مي شنو هو الجروب فيربال؟ هو الفعل وداكشي اللي بقى مع الفعل. مفهوم؟ اذا غنمشيو للسؤال الموالي. بالنسبه للسؤال الموالي، جو ريليف دو تكست un adjectif qualificatif attribut et un adjectif qualificatif épithète. شنو هو adjectif qualificatif يعني attribut، وشنو هو adjectif qualificatif épithète؟ épithète يعني كيكون ما بين الاسم وديك الحاجه اللي غيوصفها حتى حاجه، مثلا petite ولا جولي، مثلا جولي في، يعني ما كاين ما بين الاسم والحاجه اللي كيوصفها حتى حاجه. ولكن adjectif qualificatif attribut كيكون ما بين الحاجه اللي غيوصف يعني الحاجه والصفه ديالو واحد الفعل ديتا، يعني اما لو فيرب être ولا paraître اكسيتيرا، يعني كيتسموا دي فيرب يعني ديتا. اوكي، اذا نحاولوا قالوا لنا واحد. اذا نرجعوا النص ونشوفوا adjectif. اذا epithète كاين واحد اللي هو لا سول شوز. شنو هي لا سول شوز؟ يعني عندنا الحاجه هنايا الشيء هو الاسم والحاجه اللي غيوصفها كيفاش هي عامله وحيده. اذا ما بين الاسم والحاجه اللي غيوصف ما كاينه حتى حاجه، هذا ادجكتيف كوا شنو كيتسمى ايبيتيت. غنمشيو ادجكتيف كاليفيكاتيف
يعني اتريبيو كاينين بزاف. مثلا نعطيو مثلا باغ اكزومبل هنايا مثلا لا فاليز نيتي با اسي غروند. كيما كتشوفوها لا فاليز ها هي الحاجه اللي غتوصف والوصف ديالها غروند، ولكن ما بين لا فاليز و غروند كاين عندنا ايتي لو فيرب اتر اللي كيسمى فيرب ديتا. اذا عقلوا عليها ادجيكتيف ايبيتيت ما كيكون ما بين الاسم والحاجه اللي غتوصف، يعني ما بين الوصف والحاجه يعني اللي غتوصف حتى حاجه. ولكن في ادجيكتيف اتريبيو كيكون الحاجه اللي غتوصف الوصف ديالها كيكون واحد الفعل اما اتر ولا اوتر فيرب ديتا، ولكن باش يكون سهله كيكون فيرب اتر. اوكي غناخدو كاين غروند، كاين باغ اكزومبل امباسيون. j'avais impatient انا l'air impatient، يعني ما بين j'avais l'air bien impatient تا هو verb يعني تا هو adjectif attribut. اذا هنا كافينا وحده هذه seul غنعملوها في epithet. اذا هنايا غنعملوها في epithet وغنعملو مثلا grande غنعملوها باغ اكزومبل في attribut. اذا نرجعوا غنكتبوا هنايا في adjectif attribut غنكتبوا باغ اكزومبل grande من النص، وفي adjectif epithet غنكتبوا باغ اكزومبل غنكتبوا كاينه seul à la fin. Très bien, juste السؤال الموالي. Je relève le complément de verbe à la phrase suivante et j'indique sa nature. هنايا قالوا لنا شنو ماش كاينو بكومبليمون. الكومبليمون اللي كتعرفوا كاين كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو اللي كيدل على المكان وكنسول السؤال و اين. كاين كومبليمون سيركونستانسيال دو طون اللي كيدل على الزمان وكنسول متى كون. وكاين كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير اللي كيسول على الحاله وكنسول السؤال كومون كيف. اذا nous sommes montés dans le train et nous sommes partis. اذا nous sommes ok quoi nous sommes montés dans le train. اذا غنحاولوا نسطروا ها هي dans le train شنو هو كومبليمون circonstanciel de quoi de lieu ديال المكان، لان قال لنا فين طلعنا و اين dans le train. اذا هنايا هذا complément circonstanciel de lieu. OK complément circonstanciel de lieu. Très bien. سؤال stage. Je relis les deux phrases suivantes de manière à exprimer la cause en utilisant comme. بالنسبة لا cause يعني السبب. ذهبت لم أذهب إلى المدرسة لأنني مريض. Alors parce que je suis malade. Je vais pas aller à l'école parce que je suis malade. أنا مريض car je suis malade. أنا مريض يعني كنعطي السبب علاش هاد الحاجة ما عملتهاش. وكيكون باش كنربط ما بين جوج جمل فعلية يعني كنعمل إما parce que ولا car سهلة. ولكن هنا طالبين منا نخدمو كوم. اذا كوم ما كتكونش ما بين جوج كلمات كتكون في البدايه. اذا كنبدا بها الجمله ديالي. اذا غنعملو كوم كوا باش عندها كوم كوا لي بارون. غنبدا بهادي الجمله الثانيه غنقول كوم لي بارون ne sont pas habitués à rester seul يعني à rester seul يعني نكملوا الجمله pendant les vacances. وشنو كنعمل après pendant les vacances وكنعمل غير فاصله وكنعمل الجمله الثانيه elles ont l'air de quoi un peu triste. يعني كما كتشوفوا هنايا شنو كنعمل كنبدا بكم عاد كنعمل الجمل الاولى والثانيه وكنربط بيناتهم باش بالفاصله. وي هنايا اشنو عندنا مثلا كنا استعملنا كار باسكو كنعملوها ما بين جوج جمل. اذا elles ont l'air un peu triste. لماذا les parents ne sont pas habitués selon pendant les vacances. شنو عملنا comme les parents ne sont pas habitués à rester seuls pendant les vacances ils ont l'air un peu tristes. Très bien. دابا غنمشيو كونجيغيزون. ردوا البال حاولوا تراجعوا مزيان. كونجيغيزون كيعطيكم غير افعال وتصرفوهم وعليه 6 نقاط. جو كونجوغ لو فيرب اونتر بارونتيز او طون كي كونفيان. طالبين منا ان نصرف الفعل في يعني الزمن المطلوب. دومان لو غارسون بارتير اون كولوني دو فاكونس. اذا عندنا لو فيرب بارتير وعندنا دومان غدا. اذا هذا غيكون فيتور سامبل يعني مستقبل. اذا شنو غنكتبوا هنايا الفيرب كيفاش غنصرفوه. بالنسبه لبارتير
يعني ملي كيكون في فيتور كنخلو الفعل كيما هو بارتير. وشنو كنعملو هنا لو غارسون هي il. تيرمينيزون ديال فيتور في troisième personne de singulier هي a. اذا partira. Conjugue le verbe entre parenthèses au temps qui convient. En ce moment, ok, les parents, le verbe être يعني auxiliaire être triste باش نعرفوا en ce moment يعني الان، يعني فاش غنصرفوا هذا الفعل غنصرفوه في البريزون. اذا في الحاضر اذا كيفاش être troisième personne de pluriel هي les parents sont tristes. Très bien. نمشيو 19. Je conjugue le verbe entre parenthèses à l'imparfait. هنا عطاونا l'imparfait. هنايا باش يعرفوك غير واش فاهم كيعطيوك يعني لي زيكسبرسيون هذه ديال الفيتور مستقبل وهذه ديال الحاضر ديال يعني présent indicatif. Je conjugue le verbe entre parenthèses à l'imparfait. اذا هنا l'imparfait. La mère شنو غنعملو؟ La mère ne pouvait. Le verbe هنايا pouvait. وشنو كنعملو aïtif à la fin. Ne pouvait pas partir avec son fils. إذا غنمشي من بعد je conjugue le verbe entre parenthèses au passé composé. عندنا verbe finir. La mère, le père et leur fils finirent leur repas. إذا كيفاش غنصرفوها؟ هادو بزاف يعني بحال il troisième personne de pluriel. إذا شنو كنعملو؟ يعني كنعملو le verbe avoir l'auxiliaire avoir في البريزون اللي هو في il troisième personne de pluriel en nt وكنعملو هذا يعني في participe passif deuxième groupe كنعملو غير اي à la fin كنزولو ار وكنعملو اي. اذا شنو غتولي؟ la mère, le père et leur fils ont fini leur repas. يعني ont fini leur repas. Très bien. نمشي السؤال الموالي. Je réécris la phrase suivante en employant l'impératif présent. اذا نحاولوا نكتبوا هاد الفراز وحنا كنستعملوا l'impératif. شنو هو l'impératif؟ هو الامر، والامر فيه ثلاثه، فيه deuxième personne de singulier ou في première personne pluriel ou deuxième personne de pluriel. Très bien. هنا شنو عندنا؟ nous devons faire vite. إذا شنو غنعملو؟ le verbe faire. إذا شنو غنعملو؟ le verbe faire غنعملو له faisons quoi؟ faisons vite papa. إذا غنعملو faisons vite papa. وشوفوا في l'impératif كنعملو علامة تعجب. Très bien. غنمشيو السؤال الموالي. j'écris correctement le verbe entre parenthèses. Très bien. Si le père et son fils partaient en retard, le verbe rater le train. شنو غنستعملو هنايا؟ شنو عندي هنايا؟ partaient. إذا conditionnel. إذا هنا مادام عندنا conditionnel غنستعملو في الثانية conditionnel اللي هي quoi؟ غنقولو raterait. A-I-E-N-T. إذا غنكتبو raterait. إذا هنايا عندنا l'imparfait وهنا شنو عندنا conditionnel présent. Très bien. إذا هنا سي وهنايا خصنا نعرفو فاش غنصرفو الأول وفاش غنصرفو الثاني. Très bien. إذا غنمشيو هنا عندنا raterait. إذا si le père et son fils partaient en retard, il raterait le train. هنا عندنا il في terminaison A-I-E-N-T. اوكي في كونديسيونيل كنعملو فيتور وكنزيدو تيرمينيزون ديال الامبارفي. اذا غنمشيو سؤال اورثوغراف. بالنسبه للاورثوغراف جاجوت لي زاكسون كي مونك. نمشيو للاورثوغراف. بالنسبه للاورثوغراف جاجوت لي زاكسون كي مونك، يعني شنو قالوا لنا؟ نعمل لي زاكسون في هاد الجمله اللي ما كاينينش. إذا عندنا la famille arrivée à la gare, il y a eu beaucoup de voyageurs. إذا بالنسبة la famille est arrivée هنايا خصنا نعملو هنايا participe passé نعملو هنا accent. à la gare. très bien. شنو هنايا؟ il avait. هنا عندنا à la gare هنايا خصنا a فيها accent fort. il y avait beaucoup de voyageurs. هادو بجوج اللي فيهم accent. très bien. نمشيو السؤال الموالي. j'écris correctement ce qui est entre parenthèses. إذا هنايا عندنا كلمة ولكن كتسمى يعني ان مو كومبوزي، كلمة مركبة فيها جوج كلمات. إذا حنايا شنو عندنا؟ عندنا pour arriver à la gare il fallait passer par de nombreux، يعني قالوا لنا nombreux يعني بزاف، وهنا تصرف ديال واحد. إذا غنحولوا هذه مفردة الجمع. هنايا عندنا رومبوا كتكون من جوج كلمات يعني اسماء. اذا هنا شنو كنعملو؟ كنزيدو اكسون في الاولى واكسون في الثانيه، عفوا اس في الاولى واس في الثانيه، لان باش نرجعوا على الجمع وشنو اللي كيدير يعني بوغ لابيشيد الجمع باش كنعرفوا في الاخر باس. اذا غنزيد هنايا اس في الاخر واس في الاخر. اذا غتولي
كوم سا غنعملو غون اس على فا وهنايا بوين اس على فا. اوكي غون بوين اذا دو نومبرو غون بوين. هنا كنزيدو في الجمع بور لابيتود يعني الا في الحالات الخاصه، يعني الجمع باش كنعرفوه يعني في الفرنسيه كنزيدو اس في الاخر، الا في حالات اخرى بحال الجورنال كنعملو اكس الى اخره. مي هنا في الحالات يعني بشكل عام يعني الجمع كنزيدو اس في الاخر باش كيولي الجمع. اذا نعملو هنا غون اس على فان و بوين اس على فان. اذا غنمشيو السؤال الموالي. Je complète la phrase en utilisant les mots suivants. عندي a son son. إذا هادو كلمات كيتنطقوا بنفس النطق ولكن عندهم معنى مختلف. إذا عندنا اي علاش كنستعملها في الفرنسية؟ مثلا كنقول أحمد كريم أحمد وكريم. مي اي الثانية est هو verbe être في troisième personne de singulier. هو لو فيرب افوار في troisième personne de singulier. اكسون كنستعملها مع الاسم الى ليكول الى المدرسه. سون امي صديقه مثلا. وهنايا سون ان تي هو لو فيرب اتر في troisième personne de pluriel، يعني كاين هناك اختلاف ما بين جميع الكلمات. اذا نحاولوا نوضعوهم في الفراغات. لو غارسون اشنو غنعملوا هنايا؟ Le garçon est parti en colonie de vacances. هنايا عندنا le verbe être troisième personne de singulier. إذا نعملو est خصنا الفيرب. Le père شنو غنعملو هنايا؟ Le père et la mère إذا نعملو et. Le père et la mère. اوكي من بعد شنو عندنا؟ Le père et la mère عندنا هنا ريفوني باس وما بزاف ما غنستعملوش هادي، باينه اللي غنستعملو اوتوماتيك غنعملو sont revenus seuls فين الى المنزل. اذا نعملو à la maison. Très bien. اذا غنمشيو السؤال ديال production de l'écrit. اذا je remplis les vides en utilisant les mots suivants. عندنا بروي هو الضجيج، اشتي عشري، تروفي وجد، لاكار هو لاكار ديال التران يعني محطة التران. اذا à il y avait plein de gens partout qui criaient. اوكي à la fin يعني في ماذا؟ في لاكار. اوكي اذا غنستعملو هنايا à la gare. إذا بالنسبة للبرودكسيون دو ليكري كيعطيكم في السؤال الأول إملاء الفراغات وكلمات تملؤ بهم فراغات، والسؤال الثاني ريداكسيون تكتب شي موضوع فيه 6 سطور. إذا هنايا il y avait plein de gens partout qui criaient et qui faisaient de quoi. شنو كيعملوا؟ كاين بزاف الناس في لاكار اللي كيغاوتوا و فaisaient quoi. شنو كيعملوا؟ et faisaient quoi de bruit ضجيج أو صداع. إذا غنكتبوا هنايا bruit. très bien. On a eu de mal à يعني شنو كيعملوا mal à quoi. إذا mal à quoi mal à trouver يعني باش تلقى يعني كاين يعني مشكل باش تلقى بلاصه. إذا trouver هي وجد باش تلقى trouver une place. papa à quoi faire. papa اشنو عمل؟ a acheté شرا يعني papa a acheté quoi a acheté pour lui et maman de tickets de quai. إذا شرا ليهم تيكيتات ديال التران. إذا يعني قطع في التران. تري بيان. سالينا السؤال الأول. السؤال الثاني في برودكسيون إكريت. إذا أبغيتو برودكسيون دو ليكري نموذج ديال برودكسيون دو ليكري نكتبو لكم. حاولوا تكتبوا لي في التعليقات وانا نعمل لكم نموذج ديال برودكسيون دو ليكري. نتمنى نكون فتكم بهذا التصحيح وشكرا والى اللقاء.